قريب ما دعا لله يا مجيبا كل داعي يا نبي يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب الزمزم والكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الهداء والمنبر وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور وجهه محمد وآله وصحبه